قال لك وباعها لفرنسا. يا اخي هكا يقولوا، باعوها لفرنسا. شفت هذا ثاني كلام يطيشوا كلام. ونزيد اليوم نكشفهم قدام المواطنين. هل تكلمنا مع فرنسا أكثر مما تكلمنا مع التراك؟ هل تكلمنا مع فرنسا وتعاملنا مع فرنسا قد ما تعاملنا مع الصين؟ هل تكلمنا مع فرنسا وتعاملنا قد ما تعاملنا مع قطر ومع الإمارات؟ La base mécanique، شكون les partenaires نتاعنا؟ C'est les Allemands. شكون les partenaires تاعنا؟ C'est les Émiratis. بلارة شكون ال partenaire تاعنا؟ C'est القطري. L'acier في وهران شكون؟ C'est Tosyali. شكون ال partenaire تاعي في ال textile؟ C'est طايبه التركي. وين هي اللي تبعت فرنسا؟ نتحداهم من اللي جابوا شوارب بلا يلقاو شركة واحدة تحل ال capital تاعها ودخلت فيها شركة فرنسية. نتحداهم.